الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله والله أكبر ولله الحمد يا أرحم الراحمين يا أرحم الراحمين صلى الله عليه وآله وسلم صلى الله عليه وآله وسلم صلى الله عليه وآله وسلم صلى الله عليه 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 وسلم أعوذ بالله العظيم وبوجهه الكريم وسلطانه القديم من الشيطان الرجيم يا الله يا رحمن يا رحيم يا عليم يا واحد يا صمد يا نور يا وتر يا سلام يا سلام يا الله يا رحمن يا رحيم يا عليم يا واحد يا صمد يا نور يا وتر يا سلام يا مؤمن يا مهيمن يا سميع يا بصير يا عليم يا واحد يا وارث يا كريم يا لطيف يا حفيظ يا قدير يا متكبر يا جميل يا قوي يا منان يا ديان يا تواب يا باعث يا مجيد يا محمد يا معبود يا موجود يا ظاهر يا باطن يا أول يا آخر يا حي يا قيوم يا واسع يا رافع يا نور يا نور يا نور يا ذا القوة المتين وسلطان الرفيع وصلى الله على خير خلقه محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين برحمتك يا أرحم الراحمين الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين بسم الله الرحمن الرحيم الله لا إله إلا هو الحي القيوم لا تأخذه سنة ولا نوم له ما في السماوات وما في الأرض من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يؤوده حفظهما وهو العلي العظيم بسم الله الرحمن الرحيم قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد بسم الله الرحمن الرحيم قل أعوذ برب الناس ملك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله مجريها ومرساها إنه من سليمان وإنه بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء وهو السميع العليم اللهم إني أسألك العفو والعافية والمعافاة في الدنيا والآخرة اللهم إني أسألك العفو والعافية والمعافاة في الدين والدنيا وأهلي ومالي اللهم استر عورتي اللهم استر عورتي من
روعتي واحفظني من بين يدي ومن خلفي ومن خلفي ومن يميني وعن الشمال ومن فوقي وأعوذ بعظمتك أغتالا من تحتي اللهم عافني في بدني اللهم عافني في سمعي اللهم عافني في بصري لا إله إلا أنت يا حي يا قيوم برحمتك أستغيث وأصلح لي شأني كله ولا تكلني إلى نفسي طرفة عين بسم الله الرحمن الرحيم ربي أعوذ بك من همزات الشياطين وأعوذ بك ربي أن يحضرون ربي أعوذ بك من همزات الشياطين وأعوذ بك ربي أن يحضرون ربي أعوذ بك من همزات الشياطين وأعوذ بك ربي أن يحضرون يا أرحم الراحمين يا أرحم الراحمين صلى الله عليه وآله وسلم صلى الله عليه وآله وسلم صلى الله عليه وآله وسلم صلى الله عليه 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 وسلم أعوذ بالله العظيم وبوجهه الكريم وسلطانه القديم من الشيطان الرجيم يا الله يا رحمن يا رحيم يا عليم يا واحد يا صمد يا نور يا وتر يا سلام يا سلام يا الله يا رحمن يا رحيم يا عليم يا واحد يا صمد يا نور يا وتر يا سلام يا مؤمن يا مهيمن يا سميع يا بصير يا عليم يا واحد يا وارث يا كريم يا لطيف يا حفيظ يا قدير يا متكبر يا جميل يا قوي يا منان يا ديان يا تواب يا باعث يا مجيد يا محمد يا معبود يا موجود يا ظاهر يا باطن يا أول يا آخر يا حي يا قيوم يا واسع يا رافع يا نور يا نور يا نور يا ذا القوة المتين وسلطان الرفيع وصلى الله على خير خلقه محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين برحمتك يا أرحم الراحمين الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين بسم الله الرحمن الرحيم الله لا إله إلا هو الحي القيوم لا تأخذه سنة ولا نوم له ما في السماوات وما في الأرض من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يؤوده حفظهما وهو العلي العظيم بسم الله الرحمن الرحيم قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد بسم الله الرحمن الرحيم قل أعوذ برب الناس ملك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله مجريها ومرساها إنه من سليمان وإنه بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء وهو السميع العليم اللهم إني أسألك العفو والعافية والمعافاة في الدنيا والآخرة اللهم إني أسألك العفو والعافية والمعافاة في الدين والدنيا وأهلي ومالي اللهم استر عورتي اللهم استر عورتي من
روعتي واحفظني من بين يدي ومن خلفي ومن خلفي ومن يميني وعن الشمال ومن فوقي وأعوذ بعظمتك أغتالا من تحتي اللهم عافني في بدني اللهم عافني في سمعي اللهم عافني في بصري لا إله إلا أنت يا حي يا قيوم برحمتك أستغيث وأصلح لي شأني كله ولا تكلني إلى نفسي طرفة عين بسم الله الرحمن الرحيم ربي أعوذ بك من همزات الشياطين وأعوذ بك ربي أن يحضرون ربي أعوذ بك من همزات الشياطين وأعوذ بك ربي أن يحضرون ربي أعوذ بك من همزات الشياطين وأعوذ بك ربي أن يحضرون